الله ينصر سيدنا، الله يحفظه لينا، الله ينجيه من الهافات وشر المخلوقات. وكهذا الختام اللي غادي ندوي واحد النواب واحد البلاد 3 سنين هادي عاد يكريو خزنه، ما يشاوروا تا واحد ويزيدوا في حالهم. انا عاطي 120، ناضو كراوه ب 80. الواحد دا لا الحقوق ما يسالم والو، قال كراوه لي ب 80,000. ورانا كنت يا مسعد القايد ديال الثلاث، وكان سي راس الدايرة صيفطنا شي رسالة للعامل وبغانا لهاد الناس راهم كيديروا لنا في شي لعب اللي ما كاينش. بغينا هاد الناس باش يحميونا على هاد الناس. وراه كاينه واحد الفرقة فيها 37 واحد، كاينه فرقه فيها 43، كاينه فرقه فيها 23. هاد الناس اللي ما تحلش هاد المشكل راهم غاديين يبركوا عند راس البلاد. هادو عادوا باغيين يشدوا ويديروا في جيوبهم ويزيدوا في حالهم. خاصنا نطالعوا بينا تعرفوا هاد الشيء اشنو اللي كاين. هادنا عندنا بلاد ما كنتشاوروش عليها ديالنا، نايب عليه واحد اللي في الشراقي تا هي بغاو يمنعوني من لا انا لا ولاد عمي. اللي داير شي واحد معاه في شي حسيفه يقول لي لا راك ما كتسالش. يا انا راجل كبير، عادو ينقزوا من فوقي، وانا ماشي ديال التنقاز، ماشي ديال التنقاز. انا رانا كنت واقف على بلاد ديال المخزن، وشد المخزن راه في السطات. رانا الحمد لله كتعرفوني، هذا ظاهر بالقاسم ولد الحاج علي بالهياض من الشراقي، وانا تمنعت من هذا الشيء وانا اللي كنت في هذا الشيء. ودابا كنطلب بغيت نمشي لتونزن شمنا على التراب، امي زايدة تم وعادوا بغا يمنعوني منها. هاد النواب اللي داروا لينا هاد الحالة، انا عاطي 120,000 وتكرا ب 80,000، وخصني انا خصني نموت، انا ما خصنيش نبقى حي. ولا صيفطوا لي شي دوني شدوني في الحبس وخليهم يتصرفوا كي بغاو. انا راه ما يتصرفوش قدامي بحالك، باش يتصرفوا قدامي هما ظالمين وانا ماشي ظالم، رانا غادي ندير معاهم شي حاجة اللي ما كايناش. هاد الناس كنبغيكم بينهم توقفوا معنا في هاد الشيء. راه في راس القايد كنت عندو يامس في راس الدايرة صيفطنا رسالة للسيد العامل. ايوا احنا شوفوا الله تعالى اش بغى لينا. راه واخا تكون هي الخاتمة ديال الموت، راه كاينين الناس غاديين يوقفوا في راس البلاد. الا ما تحلش المشكل راه غاديين يكونوا في راس البلاد. وانا واحد النصيب ديالي كنحرتو وتمنعت منه. نطلب منكم بين ما توقفوا معنا في هذا الشيء، تحلوا لنا هذا المشكل، ولا راه غادي توقع شي حاجة. راه غادي تطلع هاد الناس كاينه 37 وكانت 43، دابا التكرارات 43 عندك 35، كاينه واحد الفخده فيها 26، كاينه فخده اخرى تاهي فيها 6. هادشي راه كثر بزاف ديال هاد النواب.